صباح الخير عليكم وعيدكم مبارك سعيد. تعيدوا بالصحة والهنا وبشمت منيتو ان شاء الله بالرزاق وطول العمر ان شاء الله. نشارك معكم الكيكه ديالي شحال فنه غزاله ان شاء الله. غادي ننزل لكم فيديو ديالها مزيونه بزاف. هاد المملحات ان شاء الله تما باقيين غادي ننزلوهم، باقا غادا ننزلهم ان شاء الله. هذا الصابلي والحليوات تما اللي نزلت. هادو المعسلات ان شاء الله كلهم غادي نعمل لكم فيديوز ديالهم، كركاعه بريوات. هذا الفقاس ستيتو كيجي على هذا الشكل، كيجي مزيون بزاف، كيحمق الشكل ديالو مزيون بزاف. شوفوا شحال شتيتو الفقاس ستيتو كنعملو في هذا الطويصات ستيتوين، كيجي مزيون بزاف. وهاد المملحات كنعملو في هاد الطويصات كيجيو مزيونين. وهذا الشنيك باقي نعدلو معكم، كيجي كيحمق خفيف وهشيش ومزيون. وهذا الصابلي والفقوس كبير. الرغيفات ديالي طبعا اللي شاركت معكم الفيديو ديالها، الفيديو ديال الرغيفات. ونتمنى نكون خفيفه وظريفه، ما كتعجبنيش تكون الطابله مشارجيه بزاف، وماشي انا غير انا ووليداتي، يعني غير 4 الناس، ماشي ما معايا شي زياده. من الاحسن يكون شويه الطابله تكون خفيفه. العيد ديالنا كيقطر. غنبداو في بولفاف ان شاء الله. الشوايه كتشوى هاد الشخاطن د العيد. الشوايه الكرشه دابا اسهل طريقه الكرشه. الطريقه سهله. احلى بولفاف من يد الزوج الكريم بولفاف عروبي هاك على الريه والكبيده والقليب. احسن ما كاين بولفاف في الطبيعه، كويس ذاتي وبولفاف في الطبيعه.